أهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. خايس معي. راه كاع دزنا من هاد ليطاب، كاع ملي كتكون فهمتي بواحد الوقيته تالف وما عارف شنو غدير كيجي شي حد كيوريك شي استيوس ولا شي حاجه. كاين الناس اللي كنقول لهم شكرا على تلبية الدعوة، وكاين الناس اللي كنقول لهم شكرا على البادرة الطيبة اللي هي أفضل من شحال من حاجة. الاوبجيكتيف ديال لا كونيسونس هي تبارطاجها، ملي كنتي تخليها غير عندك راه ساسيال. شي علم خاصك تبارطاجي مع الناس كتزكي منه. و اترافيغ لي شوز انت اصلا كتعلم، راك ميمكنش انت ديما غتكون نقول انا المعلم. دونك راه فوق كيف كيقولوا فوق غادي يكون لي علم العليم، راك انت او ميم طون كتعلم من الناس ولا عندك شي حاجه كتباسيها للناس. انا براسي كان شحال كل ضيف كيدوز معنا كنتعلم منه بعدا شي حاجه. نتمنى بعدا اخويا بعدا نتعلموا منك انت اخويا شي حاجه. مرحبا. ان شاء الله اخويا ان شاء الله. الكونسيبت اللي درتو ديال لا ريشيرش دو ستاج صراحه سي مزيانه بزاف، حيتاش سالم جرب لا تسال الطبيب ملي كيدوز ديك ليطاب وفريمون كيطيح وينوض وكيتكرفس باش يلقى ستاج مزيان، راه باش يوري لي زاستيوس وباش يوري لا مانيير باش يقلب على ستاج ديالو راه. دونك اول سؤال اللي غنوجهه لك كما كنوجهوا جميع الضيوف هو شكون هو اسماعيل بالقاص؟ واش نقول بالقاص ولا بالكاسي؟ كتدير وي نفس صحابي كانوا كيضحكوا بك ويلي كيفاش كتبين الكاسي. بالقاصح واخا القصوح هي ما قاصحش بزاف ولكن بالقاصح. انا اسماعيل بالقاصح من مدينه سطات، اللي ما كيعرفش سطات سيطات اكوتي دو كازا. لا سي سطات لي في سطات. فوالا 28 طون دابا صافي شحال صافي وقيلا جيت لفرنسا في 2012 2013 كأي واحد باغي يكمل قرايته بعد بزاف المشاكل في البلاد. ايوا الحمد لله بعد واحد الباركور طويل بعد اخذين وراد طيح ونوض دخلنا المهم فوالا غنهضروا على الكارير وغنهضروا على الباركور يونيفرسيتي اون ديتاي ايوا هادشي اللي كاين ابري شنو قول فازي تفضل. والو غير بغيت نقول لك دونك نتايا جيتي لفرنسا قلتي لنا في 2012 ياك اسماعيل اللي بقيت عارف 2000 لانيفرسيتير 2012 2013 جيتي لفرنسا 2012 على حسب ما فهمت خديتي الدي في المغرب وعاد جيتي لفرنسا. دونك انا غنرجع معاك قبل من المرحله ديال الدي تي. نتايا في المرحله ديالك ديال الاعدادي ولا ديال الثانوي كيفاش انت كنتي اسماعيل كتشوف راسك؟ حنا بزاف ديال الناس كيشوفونا ربما يلاه نجحوا في الباك ولا كيقراو في الباك وما كيقدروش يتبروجطاو من هنا للقدام. دابا نتايا بحال غتكون داك المرآة ديالهم من هنايا لواحد 5 سنين ولا 6 سنين. نتايا كيفاش كنتي في ديك المرحله ديال الليسي ولا الثانوي؟ اش نقول لك المرحله ديال الكوليج والليسي دازت مزيان. انا كنت باك سيونس مات بي دونك ابري كاي واحد اليز في لي ماتيير سيانتيفيك يخدم مزيان عادي ترونكيل راك يعني راه تو فيز لوان كتشوف الناس صحابك اللي كبر منك لا فامي هذا دار كلاس بريبا هذا لينسيم هذا لينسام هذا دار بريبا مشى لفرنسا ابري. المهم مي هاد القضيه فرنسا كانت ليدي ولكن ما كانش زعما لا بريوريتي عندي. يعني كانت كنقول بوتيتر ندير شي ايكول دانش في المغرب بون كان الحلم ديالي نكون انجينيور كاي واحد كتسوليه تكنيك شنو باغي دير باغي نولي انجينيور وكتقول ابري نمشي لفرنسا. مي ابري كتشوف الاقدار شنو كتخبي. دونك خديت الباك ديالي سيونس مات بي بون كانوا شي مشاكل في لاني ما جبتش في ان مونسيون كبيره يعني كنت مونسيون اسي بيان. المشكل كان في فاش بديت كتفاعل في لي زيكول وكتشوف البري سيليكسيون هذاك الشيء هذاك العام جو بونس كانوا النقاط ديال سيونس مات طالعين بزاف وديكو ما كانتش اون ديفيرونس ما بين سيونس مات وصحاب اس في تي و بي سي وداك الشيء في البري سيليكسيون. اين عام هذا بالضبط خديتي الباك ديالك اسمعي 2010 انا خديت الباك في 2010 داكور دونك 2010 خديتي الباك ديالك تو تافي.
شاعة الاقدار انا ذاك العام غنتقيد في اليو اس تي غير بارازار، كانت لا كونديداتور اون لين يعني يلا كانت باديه يعني حيت انا اول برومو جيني الكتريك في اليو اس تي برشي. دونك فهمتي دفعت ونسيتها صافي. المكتب جات ما عندكش لو شوا بزاف. بون هذا اشكال عندنا في المغرب يعني كيسيون بارفوا كيسيون دوريونطاسيون بارفوا كتكون المكتب يعني هذاك هو لو شوا اللي عندك صافي غدير هذاك ولا غتمشي دير لافاك ولا لي فيستي ولا شي حاجه. بون قلت ايكول مزيانه ماشي مشكل. او اس تي ما كانش شي واحد صراحه سابقني فيها و بارابور الكلاس بريبا ما كانش شي واحد مزعمني صراحه. كان البوتونسيال باش دير كلاس بريبا مي بنادم كيقول لك لا سي ان سي عندك تقدر تخدم عامين ما تجيبش راك عارف هذاك لي ريسك كاملين كتحطهم قدامك. صافي مشيت درت لو اس تي ديال برشيد. بيان سور ما كانش سهله حيتاش انا راك عارف كواحد سيونتيفيك غادي يمشى يقرا اون فيليير تكنيك يعني غيقراو معك صحاب الدراري اللي جايين من ليسي تكنيك يعني صافي 3 زون ما كيقراو في الالكتريسيتي وفي الالكترونيك والاوتوماتيك وكاع داك لي ماتيير كاملين. حاجه وحده اللي كنت انا اليز عليهم فيها هي المات مي سينو لي ماتيير اخرين كانت صعيبه شويه سيرتو في بروميير اني يعني خاصك تخدم افون يا اون اريير تو دابور باش تريكوبيري لي باز ديال الماتيير وعاد تفهم داكشي اللي دار. سي بور سا السيمستر اللي هو كان صعيب شويه مي الحمد لله دازت فاليدا سون راتراباسيون وي وابري صافي فوالا. كتدوي على لو اس تي اسماعيل لو اس تي كتدوي على لو اس تي لو اس تي قبل ما ندخل لو اس تي بغيت نرجع معاك واحد النقاط باش نركزوا عليهم من بعد ندوزو ايه افيك اللي بليزير. هما اللي هما ديال نتايا في الباك قلتي انك كنت جبتي مونسيون اسي بيان وما بغيتيش تدخل لي كلاس بريباراتوار حيت خوفوك من سي ان سي وقلتي اللهم شي حاجه مضمون. نتايا دابا زعما ملي دخلتي لو اس تي واش ما ندمتيش على راسك ان قلتي كون غادرت الكلاس بريباراتوار احسن ليا وهذا ولا درتي لو اس تي عن اقتناع وما عرفتش الصراحه ممكن توضح لنا الامور اكثر. ما نكذبش عليك على ليبوك جيتي با سيغ يعني اصلا فهمتي ما عارفش انا اصلا يعني حتى الناس اللي دازو من لو اس تي كانت بون دابا راه لو اس تي دابا لا بلوبار اللي كيديروا راه كيكملوا بها لي زيكول دانش لا بلوبار دابا يعني ما بقاوش كيديروها الناس قليل اللي كيخرج يخدم بها ولا كيمشي يديروا بها دي ليسونس برو ولا شي حاجه. دابا لو اس تي برشيد راه ولات فيها لينسا ديال برشيد مي فوالا كون لقيت شي حد اللي غادي يزعم لي على الكلاس بريبا ويعطينا ريكس مزيان وهادي وسير وزعم وداك الشيء مزيان ولكن الخير فيما اختار الله. مي باغ كونطخ الحاجه المهمه في هذا الشيء كامل هي كيف كيقولوا جميع الطرق تؤدي الى روما. دونك باغي توصل ليكول دانش سوا مشيت فوالا باريس ولا روما باغي دير عندك واحد لوبجيكتيف باغي توصل ليه كو سوا مشيتي باغ كلاس بريبا ولا مشيتي باغ لا فاك ولا باغ لي فيستي ولا باغ لو اس تي راه غتوصل ليه. فوالا وهادشي اللي كان. دونك دخلنا لو اس تي برشيد وبدات المعمعه. داكور دونك من دخلتي لو اس تي برشيد قلتي انت كنتي حاجه وحده اللي فايتهم بها اللي هي المات حيت نورمالمون انت كنتي سيونس مات انا فوالا تو افي. نتايا في قرايتك اسماعيل درتي سيونس مات واحد الفتره درتي سيونس مات حيت كان عندك مع المات. بالنسبه نتايا الا رجعت معك قبل مثلا في السانكيام ولا في الكاتريام علاش اختاريتي هاد الشعبه ديال العلمي ومن بعد اختاريتي سيونس مات بي وساليتي علاش ما درتيش مثلا اس في تي ولا فيزيك شيمي ولا صراحه ما نكذبش انا اللي اللي كانت في الاول كما كانوا كيديروا الدراري صحابي بزاف هي سيزيام ديال سيونس مات باسكو انا جيت اليز مع المات ما كانش عندي اشكال في مات الفيزيك وداك الشيء. والباك نرجع بي سي كوم سا باش تجيبي بون نوت هادشي اللي كانوا كيديروا كاع لا بلوبار دي جون. مي ابري ملي كيدوز لك عندك العام مزيان وداك الشيء وكتكون اليز وفريمون كتقول ماشي مشكل جو طونط ما شونس حيت حنا الليدي اللي كانت طلعت لينا على ليبوك سي كو الناس ديال سيونس مات فريمون كيكونوا بريوريتير يعني ما كتكون واحد لا ديفيرونس في لا نوت خاصها تكون في بري سيليكسيون. يعني انا اللي جبت 14 ولا كانت في سيونس مات باش ندخل هاد ليكول انت راه خاصك تكون جايب 17 ولا 17 et demi في بي سي ولا شي حاجه حيت ماشي لو ميم فور كنديرو باش غدوز امتحان ديال الباك في الاخر 4 السوايع في المات و4 السوايع فيزيك ماشي هي 3 السوايع ولا شي حاجه. هادشي اللي كاين. ابري على ما كنشوف دابا اكطويلمون راه ما بقاتش اون ديفيرونس يعني دابا الحمد لله تبارك الله الدراري راه
الطيارات دابا راه ما كاينه 17 18 دابا راه ولات سيونس مات عادي، راه بحال البيسي بحال اس بي تي. فري وراه هادشي اللي ولا، راه لي نوط راه ولاو داكشي خويا لعل نتايا كتهضر. 2010 كتبان دابا بحال شي انسان ديال الكهف، نتايا قديم دابا يا خويا، عرفتي كتبان قديم أصلاً. وياه زعما أنا هرب عليا، خصني نبقى ندير الميزاجور. خاص تبقى مي دير بون الميزاجور. دونك فوالا، والله الا دونك خصني نبقى دخلتي ندير لو اس تي. الميزاجور. انا كنظن دابا راه كيتفرجوا فينا شي ناس ديال اللي كيقراو في لو اس تي ونفس الشعبه ديالك، على حساب ما شفتش نفس اه الشعبه اللي هي جيني الكتريك. هاد الناس هادو شنو تقدر تنصحهم ولا تقول لهم على ديك الفتره اللي عشتي في عامين وسط لو اس تي ديال برشيد، ولا كيما درتي الصراحه في ما لو اس نكذبش عليك، لا فورماسيون في لو اس تي سيتي تري بون فورماسيون الصراحه. يعني فورماسيون ديال فريمون اون ايكول ستاف يعني لي بروف كانوا على اوتور. كاين الناس اللي كانوا يلاه دخلوا من فرنسا بلجيكا، يعني الناس اللي فورمي على ليترونجي. الاداره تاعي كانت على اوتور. كنا قلال يعني ان برومو ديال شحال 28 ولا 30 بيرسون. وتبارك الله لا بلوبار يعني كاع الاولاد ولا البنات اللي كانوا معايا سوا مشاو داروا دي ليسونس ابري داروا دي سيكل دانجينيور كلها شنو دار. المهم لا ماجوريتي كلهم باك بلس 5 الحمد لله، ودابا راه خدامين في المغرب. كاين اللي خرج برا وكاين اللي مشى دار لينسا كلها شنو دار. داكور واش نقول لك 2 ولا 3% اللي مشاو خدموا. داكور. بالنسبه نتوما قلتي كنتو ديجا قلال، واش الشعبه اللي اختاريتها كانت هي هندسه الكهربائيه اللي هي جيني الكتريك. انت عندك مع الماط فهمناها، ولكن جيني الكتريك علاش ما اختاريتش مثلا حاجه اخرى؟ جيني الكتريك، جيني ميكانيك، عندك بزاف ديال انفورماتيك هي كدير لو اس تي، ميكانيك برودكتيف، المهم كاين بزاف د الشعب. راك عارف في الباك كتقرا شويه وفي الليسي وداك الشيء كتقرا شويه ديال الالكتريسيتي، كتقرا داك الشيء تفات شفتي الالكتريسيتي كتقرا لي سيركوي باراليل لي سيركوي اون سيري. دونك كتاخذ اون ايدي فوالا كيكون عندك واحد شويه الميول. مالغري ملي كتجيني الكتريك راه ماشي غير راه فيها بزاف لي ماتيير وبزاف داكشي، راه بروغراماسيون انفورماتيك اندستريال لوتوماتيك، راه لعلك ترضى، راه بحر تاهي صافي. وملي كيكون عندك هذيك لونفي فيها وداك الشيء وكتقول توكل على الله ونمشي. صافي ملي كتدخل لذاك الدومين كتلقاه بحر، كتقول خصني دابا نشمر على دراعي اي جو فونس، سينو راه غيفوتني التران كيف كيقولوا، وما غنصدق ما رابح حتى حاجه. دونك في خلال عامين قلتي كتقرا بزاف د الحوايج من بيناتهم لا بروغراماسيون، الالكتريسيتي، و ميم طون نتايا كان علاش درتي جيني الكتريك؟ حيت نتايا قلتي قريتيها شويه في الباك، دونك نتايا ديما اسماعيل على حسب ما فهم ديما كتختار داكشي اللي كيكون اش نقول لك، اللي كيكون مضمون، ما كتريسكيش بزاف. لا وثاني كتسول الناس، يعني كتشوف الناس قبل منك يعني سبقوك في الدومين، كتعرف هذاك صاحبك خدام في لوين هذا خدام هنا، يعني كتشوف ثاني شي حوايج اللي مطلوبين او مارشي دومبلوا، فهمتيني. يعني ما غنمشيش ندير شي فيليير انا اللي فريمون ما كايناش باش سي بور سا كو فوالا، يعني فوالا كتمينيميزي داك لو ريسك ديالك و ميم طون كتوكل على الله وكتشوف. خويا لاناليز دي ريسك خويا من الصوره خويا، نجيو معاك لاناليز دي ريسك. الاناليز دي ريسك راك حنا عارفين اخويا السيكتور راه كنديرو مزيان مزيان سي اسماعيل. دونك من بعد نتايا ما قريتي دوك عامين ديالك في الدي يو تي، واش كانت عندك الفكره انت وسط الدي يو تي وكتقول راه بعد عامين غادي نمشي لبرا، ولا كنتي كتقول غادي نقرا الدي يو تي ومن بعد يحل؟ صراحه ما نكذبش عليك، لا ماشي كانت ليدي انني خاص مورا الدي يو تي نكمل القرايه، يعني ماشي الخدمه. لا واش تكملها في برا ولا غتقول غتكملها زعما كاين في المغرب؟ كانت ليدي اللي نكملها في برا، ولكن ما كانتش هي البريوريتير. يعني كنقول البريوريتي انني غناخذ دي يو تي ديالي بمونسيون، نمشي ندوز لي كونكور باش ندخل لي زيكول دانج وداكشي. وبرا كانت لو شوا الثاني. دونك ديكو وصلنا للدوزيام اني، راك عارف كاين شي وحدين صحابي راك كيبدا يدوز داكشي ديال الكونكورس، كيبدا قبل خصو يدوز تي سي اف وديك الروينه وداكشي. الوالده زيتي با شو، يعني الوالده كانت فهمتي حنا قلال في الدار وداكشي، دري صغير باقي عمره ما خرج برا وهادي، لا ما كانتش بزاف انتريسي، ما كانتش عند فهمتي، كانت ديما هذاك شويه الخوف. ديكو تفوكاليزيت على المغرب، قلت ماشي مشكل تفوكاليزاو على المغرب. الحمد لله جبنا الدي يو تي ديالنا بمونسيون بيان. بديت كندفع
ايوا تما بين الحوايج اللي غير موتيفيوني انني نمشي لبرا. بون دابا شي حوايج راه بزاف الحوايج تبدلوا ما غندخلوش اللي ولكن على ليبوك كانت شي روينه فريمون كانت روينه. مهم. ما تيسترتش الامور طراو شي حوايج خارجه عن ارادتنا. ما كتبش كنا غندخلوا لينسا ديال فاس والسيكل دانجينيور في لي فيس دي ستات. المهم قدر الله ما شاء فعل. انا جي با اكسبتي داك لو فات انني ما ندخلش السيكل دانجينيور. شنو لو شوا اللي بقى عندي هو نمشي ندير اون ليسونس ولا ندير شي سيكل بريفي، يعني في لي ام سي ولا في لي جي ولا شي حاجه. مهم. انا جي با اكسبتي كيف كنقولوا هذاك الشيء اللي وقع. علاش؟ كيفاش واحد خدم ضرب تماره عامين وداك الشيء ويجي واحد بون بنادم في الاخر في البرومو ولا جاي قل منك وكتلقى تهز بطريقه او اخرى. بون داك الشيء ما غندخلوش عليه اليوم. هادي داك سا سيغ مهم. سا سيغ ديكو وقع لي بحال قلتي واحد لو شوك، يعني واحد لو دو ولا 3 موا صافي جي كوبي لو بون مع لو موند اكستيريور. كيف كيقولوا لي تلفيش الطرد، خصني نعرف راسي شنو غندير. هادشي فاش صافي من شهر عرفتي تيبدا زعما كاين ملي نتايا هادشي من وقع لك يعني سنة 2012 راك عارف خديتي الدبلوم ديالك ساليتي ستاج ديالك في الصيف وداك الشيء فاليديتي درتي السوتونس ديالك، يعني سير على اكتوبر نوفمبر ديسمبر. مولا ديسمبر صافي خديت لا ديسيزيون مع الدار مع كلشي، قلت صافي غادي نخرج لبرا. يعني ديك الفلوس اللي غنمشي نخلصهم انا في السيكل دانجينيور بريفي ما ندفع بهم لفرنسا. ما جابش الله ديك الساعه غنمشي ندير سيكل دانجينيور بريفي ولا غنمشي نخدم. صافي ما بقاش نضيع الوقت. داكشي اللي كاين. قاديت اموري على قبل فرنسا على خاطري او ميم طون باش نرونفورسي لا كانديداتور ديالي. عمرت هذاك العام اللي كان عندي كرو عمرته بدي ستاج ولي فورماسيون. داكور. دونك هاد القضيه مهمه اسماعيل بزاف، حيت كنتي ما كناش غنجي نجبدوها وما فهمتش الصراحه. واحد لا بارتي هربت لي اللي هي نتايا دفعتي لي سيكل وداك الشيء ومن بعد وصبرتي ودفعتي لفرنسا. انا قلت شي حاجه ناقصاني دابا فهمت انك توتافي كان واحد العام واحد العام كرو يعني ما بين 2012. بون انا مشيت لفرنسا في 2013. داكور. دوكو فوالا درت لي ستاج ديالي، قديت داكشي ديال الكومبوس، دوزت السي اف ديالي مزيان، قديت اموري، دفعنا تيسرت الامور، تهزيت في لا ليسونس. يعني اشد يعني حتى الناس اللي كانوا قراب ليا يعني ما كانوش كينتظروا انني عام وانا جالس وغادي نتهز في ليسونس فرنسا. داكور. كنتي دفعتي غير دي ليسونس ولا دفعتي حتى لدي ماستر؟ لا دفعت على ليبوك حنا كان لا دفعت لكل شيء على ليبوك. بون كاين دي سيكل انا ما كنتش عارف حيت ما كانش عندي لي نوسيون بزاف. على ليبوك لانفورماسيون كانت قليله شويه، يعني كنت كتسول غير الناس في الفيسبوك وفي لي جروب. كان عندنا واحد السيد في بون في الخزانه كان في ستات كيدير داكشي ديال التوجيه، ميم هو عنده لي شوا ليميتي. الله يسمح لي خرج علينا في واحد السيكل كانت ندوب الكونديداتور كانت ندوب الكونديداتور خاصك دير لا كونديداتور في فيسبوك وديرها في السيت ديالهم. ديكو حنا لي شوا ديالي انايا فين غدير لا كونديداتور؟ خاصك ديرها في فيسبوك تاني، خاصك ديرها في الكومبوس وفي السيت ديال انا داير في الفيسبوك اخويا، انا داير العمل اللي كيدير في الفيسبوك بحال والو تولي فيسبوك. ديكو ما كتابتش يعني حنا مازال على ليبوك كان عندنا كان شوا. دابا راه جو بونس راه ولا الشوا ليميتي في 7 لي شوا. وي سي سا. دفعت انا اون افونس قديت اموري. دوك اول اكسبتاسيون جاتني ما تسنيتش كاع الاخرين. هي فاش جاتني في هذيك لا ليسونس 3 اني الكترونيك الكترو تكنيك اوتوماتيك صافي فاليديتها، ديت لا ديمارش الفيزا وداك الشيء قديت اموري وتوكلت على الله. مزيان البلان اللي قلتي بارابور لذاك العام اللي بقى لك انت يا خاوي كما سميتي عام خاوي. انا جاني القضيه مهمه بزاف، حيت كتدخل في الكونسيبت اللي دايرين حنايا في هذه لا سيري د لايف اللي هو الواحد اللي ما كيهبطش يديه انك تحبط. غادي نقول تحبطتي من هذاك لانك ما تهزيتيش في هذوك لي سيك، وهذا الشيء راه طافي نورمال. تحبطتي ولكن ما قلتيش صافي الدنيا سدات عليا، انا المغرب ما فيه والو، ريح في الدار نمشي ندير شي حاجه اخرى. بالعكس اسماعيل انت كملتي وميم طون وقفتي ودرتي دي ستاج. هذه القضيه مهمه. شنو ممكن تقول لنا على هذه القضيه ديال لي ستاج اللي وسط داك العام كخو، انك ما بقيتيش غير في الدار متكينه عاد كتسنى العام يدوز؟
وهادشي هو اللي ساهم في نظري انك باش تبقى ليسونس العام الجاي، بحال تكون قلتي لهم بقيت ناعس في الدار تكون بلوز او موان صعيبه عليك باش انك تارغومونتي داك العام. شنو غادي نقول لك؟ واش مازال كتسمعني ولا شفت ليماج وقفات؟ لا انا كنسمعك دابا وليت راديو دابا سير كمل. ولا جين ليماج جو سي با علاش وقفات مي بون. اش غنقول لك علاش؟ حيت جافي با لو شوا باسكو كون ما عمرتش هذاك العام بلا ستاج ولا فورماسيون ما كنتش غنفورسي لي شونزيلي باش نتقبل في فورماسيون. حيت باش تدفع باش تدفع لشي بون كو سوا ليسون كو سوا سيكل دانجينيور في فرنسا، اي واحد غادي يسولك ولا الريسبونسابل ديال لا فورماسيون غادي يسولك شنو كنت كدير هذا العام. دوكو سي بور سا قلت منها غادي نعمر الوقت ديالي، منها غادي تزادني اون اكسبيريونس ما تعرف راك عارف تابعينك دي ستاج تابعينك بزاف د الحوايج، ومنها ثاني كتستافد. درت دي فورماسيون في اوتوكاد، درت دي فورماسيون في دوطخ لوجيسيال فوالا. وداك الشيء فريمون صراحه احتاجيناه ابري حتى حاجه ما كدير. رائع بزاف اخويا مزيان تبارك الله عليك. انت كنتي في ستاج قلتي لي ودرتي دي فورماسيون في اوتوكاد، يعني واش كنتي كديبلاصا لشي بلاصه اخرى ولكن ديجا ستاج؟ لا كنت كندير كنت لي ستاج انا ديالي ما درتهمش في ستاج. درت واحد في برشيد في واحد لا سوسيتي ديال الكابلاج سميتها سيوز كابيند. كنت ديجا درت معاهم ستاج في بروميير اني في اليو اس تي، وعاود درت معاهم ستاج ديال 2 موا. عرفت كاين حتى في 17 جو بونس في جهه المحمديه، كاينه في قنيطره، كاينه بزاف لي فيل في المغرب. ودرت اوسي ستاج في ليداك بون ديجا تما كنت درت معاهم ستاج في الدوزيام اني في كازا. وبالنسبه للفورماسيون في اوتوكاد كنت كندير دي كور دو سوار. كان واحد لو سونتر في ستات كنت كندير دي كور دو سوار، كتجي في الليل من 6 ل 8 ولا من 6 ل 9 فوالا. كان واحد السيد الله يذكره بالخير كان انجينيور ميكا في ايطالي، وابخي فاش دخل المغرب تانستال حدا سونتر ديال فورماسيون، وكان سايتي لوكازيون انك تعلم داك اللوجيسيال وتعرف كومون سا سباس لي شوز كونيسونس دو بلوس تزادك في دماغك. مزيان اخويا الصراحه الطاليين راه كيطيروا في هادشي ديال فريمون باش صفيت دماغي عرفت راسي شنو باغي، كتحط لي بيوت ديالك على بريوريتي اي تو فونس. ماشي مشكل تضيع شهر ولا شهرين ولا عام باش دير ان نوفو ديبار، احسن ما تبقى غادي عام ورا عام وعام حتى كتبدا طيح. الانسان اللي يشوف راسو ما غاديش مزيان ولا غادي يعوج ولا شي حاجه، دونك يوقف واحد شويه فكر مزيان عرف شنو باغي، شنو الهدف ديالي، واش غنعطي في هذا الدومين ولا لا. الا ما كنتش غنعطي ندوز لحاجه اخرى، ماشي حشومه انني ندير ان اوتر ديبار ولا ان موفي ديبار في الاول ورا اون اني بيردي راه سي ريان. انني كتشوف الناس راه كتشوف الناس اللي بدلوا يعني دي بروفيسيونيل، كتلقى بدل الباركور ديالو كامل. كتلقى كندير اركيتكتور ولا فيزيسيان ولا شي حاجه قلبها باركور انفورماتيك، مشى دار عام ولا عامين ديال الفورماسيون انفورماتيك اون ديفلوبمون ولا شي حاجه وقلب الباركور كامل. دونك كتبقى انت كتبقى كيسيون دو موتيفاسيون وكيسيون دو فولونتي، هذه هي الاساس. فري كيستيون دو موتيفاسيون كيستيون دو فولونتي. سي اسماعيل كيما قلتي دونك جيتي لفرنسا خويا اسماعيل، قريتي دفعتي لفرنسا ليسونس عاديه ماشي ليسونس بروفيسيونيل ياك؟ لا ليسونس فوندامونتال. فوندامونتال داكور. دفعتي لفرنسا قال لك راسك بغيتي تكمل في الالكترونيك والالكتريسيتي، واش تفكرت انك تقلب شويه على الالكتريسيتي وتمشي تقرا شي حوايج اخرين، ولا قلتي لا عجباتك هذه الالكتريسيتي وقلتي نكمل فيها؟ لا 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 صراحه بغيت نكمل فيها حتى ديك لا برونش اللي كنت درت انا كان ديجا كاينه حتى في المغرب بزاف. كاينه في صحاب لي فيسترا غادي يعرفوها جو بونس راه كاينه جو بونس كاينه حتى في المغرب في لي فيستي. و فوالا هذيك كانت parmi les bases ديال لي باز اللي فريمون هما اللي عطاونا داك لو كود بوس. باسكو لا ليسونس فوندامونتال يعني باش تدخل لا تروازيام تعرف السيستم كومون سا سباس في لونيفرسيتي ان فرانس، راه ال L1 وال L2 وال L3 كيبدا الغربال من العام الاول. يعني ال L1 كيدخل بنادم بزاف ديكو النيفو غادي وكيطلع ولي غو كيتمو غادي وكيتزادوا، وحتى لي سكي دوموندي ولا سكي غو هو غادي وكيتزاد. يعني كيبداو يحيدوا بشويه بشويه حتى كتوصل للتروازيام اني كتلقى البرومو ماشي كبيره بزاف، ولكن فريمون سا ايتي تري شارجي
يعني بارابور بالنسبه لي انا اللي كنت جلست عام ومشيت دخلت، يعني كتدخل كتلقى بنادم ديجا يلاه جي قاري ال دو باقي سخون تيوا يلا باقي شاد في لي ماتير. يعني انت ديجا، يعني انا كنت كندير بحال كنت كندير ان دوبل فور. اول حاجه كاين دي ماتير ما كتعرف عليهم والو، دي زوتي انفورماتيك عمرني ما خدمت عليهم. باغمي هاد لي زوتي كاين ماتلاب، وكاين دي بروف على حساب انت ومع من طحتي. كاين لي بروف اللي كيتفاهم لو فيت انك اترونجي، يلاه جي راك عارف ديجا البروميير اني عندك في فرنسا بروبليم دانتيغراسيون، بروبليم انك عايش بوحدك، بروبليم ديال راك عارف كيتبدل عليك الجو، تو سكي بابراس افير، الوراق، جاك كارت البرد سيجور اخويا، هذيك الروينه، روح والبرد سيد اون الصاد اخويا بليس. راه الشوم. تو تافي. يعني العام الاول ما كيكونش ساهل الصراحه، العام الاول خاص فريمون بنادم مم. يشمر على دراعو كيف كيقولوا ويزير، داكور وربي كيجيب التيسير. داكور كما قلت لك اخويا. كاين دي بروف اللي كيتفهموا هاد اللقطه، وكاين دي بروف اللي ما كيعقلش عليك. يعني ما نقولوش غاسيست، ولكن كاين اللي ما كيحملكش. فوالا كاين اللي كيقول لك انا ما شغليش انك ما قريتيش، انا عندي طرافو براتيك خاصك تقاد لي هاد اللعيبه بماتلاب، خاصك تقادها بماتلاب، سير قراه ولا قراه في الدار ولا قراه عندك شغلك هذا وما خصو يتقاد. داكور. مم. ايوا هادشي اللي كاين. دونك انت قريتي هذاك العام ديال ليسونس فاليديتيه فاليديتيه تفاليدا سون راتراباج سون سون ريان. غاتراباج، واخا انك وقف شي عام وداك الشيء. غنسولك واحد السؤال كيتسولني بزاف، هو كي جاتك القرايه هنايا في فرنسا، واش جاتك صعيبه ولا سهله غير كحل ولا ابيض؟ ما نكذبش عليك ماشي صعيبه وماشي سهله، هي جاتني احسن من القرايه في المغرب، او ما نقولش قرايه في المغرب عيانه، قرايه في المغرب هي مزيانه على حساب انت. ابري اللي خاصك تعرف هنا في فرنسا راه يعني خاص الانسان يبدل ديك لا مونطاليتي ديال ليسي. خاص يبدل ديك وي الواتساب تا هو مشكله. غير البنادم خاص يبدل ديك لا مونطاليتي، سي البروف ما يعطيكش كلشي. يعني انت ما غاتنتهضرش بالبروف يشرح لك كلشي في لونفي، انت كتقلب على راسك، تمشي تقرا على راسك. كاين البيبيوتيك، كاين الانترنيت، كاين كلشي. يعني كتقلب على لي كور، البروف يلا كيعطيك لي نوسيون دو باز بحال قلتي لي ديريكتيف. فري. هاد القضيه الصراحه انا اكتشفتها انايا من جيت لفرنسا، اللي هي في المغرب كتقول القرايه صعيبه. علاش؟ حيت البروف كيبقى حاضيك تابعك كذا. هنايا القرايه ممكن، انا نظره شخصيه ديالي هذه، ماشي زعما كنقول هادشي اللي كاين هنايا، مي كنقول انك يعطيك كما قلت اسماعيل، كيعطيك لي ديريكتيف، وانت خاصك دير المجهود في الدار مضوب ولا مطريب، شوف انت والطموح ديالك ولا محفزات ديالك. تو تافي تو تافي تو تافي. يعني راك ممكن عارف تخرج هنا خاوي وفاض مورا عامين، وممكن تخرج تبارك الله عامر على حساب لي ديريكتيف وانت كيفاش استعملتيهم. سي سا. بالعكس هادشي كيخلي بنادم يولي اوتونوم. يعني انت اون طونك بيرسون كتبدل، راه فوالا كولتور جديده دو باز. الناس اللي كيقراو معاك ماشي بحال الناس اللي قراو معاك في المغرب، دونك بنادم حتى ديجا لا مونطاليتي ديالهم مبدله. كل خدام على راسو، دونون صافي كتدخل الكور خاصك تخدم اون ميم طون. الا جينا نشوفوا لا في سوسيال ديال كل واحد، كاين دراري تبارك الله اللي راك عارف كتبغي تخدم شويه اكوتي، دير دي جوب اتيديون شي حاجه، خاصك تعرف كيفاش توفق. ولكن ديما لا بريوريتي هي ديال القرايه. يعني جيتي باش تقرا ماشي جيتي باش تخدم دي جوب اتيديون. ديكو داك العام داز شويه قاصح الصراحه، قاصح حيتاش اول عام في فرنسا، وقاصح حيتاش القرايه تاعي كانت صعيبه شويه. كاين دي ماتيير جداد، كاين دي ماتيير يلاه كنقراهم، كاين خاصك ثاني تعاود دير الميزاجور. مي صافي العام هذاك هو العام اللي كان فريمون ديال الانطلاقه. دونك داز مزيان، تفاليدا سون راتراباج، ومن تما بقيت في لونيفرسيتي دو بيربينيون. بيربينيون راه سي اون في او سود بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش بيربينيون. كنتي كدوب واحد الفرونسي اخر، واحد الفرونسي ماشي بحال الفرونسي اللي كنعرفو اللي قراونا. قلت لك بيربينيون سي اون في او سود بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوهاش. واختاريتها دو باس باسكو قلت العام الاول ديالي في فرنسا سي ميو ندوزو في بتيت فيل، راك عارف احسن من نمشي اون غروند فيل. منها كتانتيغرا دغيا، منها يونيفرسيتي ما كبيراش بزاف، كتقدر تشد بلاصتك بعدا و tu peux te repérer زعما بارابور aux autres. يعني بارابور لا غتمشي الا كنت غتمشي لتولوز ولا باري ساكلي ولا شي حاجه، يعني دي غروند يونيفرسيتي اللي كتلقى ديجا بنادم كاينه الطيارات. سا سيغ ريان في العام الاول بالنسبه لي انا،
يعني اي واحد كيسولني كيقول لي تمشي لين غروند فيل ولا بتيت فيل في العام الاول كنقول ليه سي بيو تمشي بتيت فيل. بطبيعة الحال. منها تي برون تي روبير ابري دوز داك العام ديالك تجيب نقيطه زوينه وتقاد مسائلك وتعرف كومون سا سباس لي شوز على برا. وديك الساعه تو ديميناج تمشي لي غروند فيل معزز مكرم. بطبيعة الحال اسمع. صافي اخويا سال داك فازي سال داك العام ومنها صافي سال داك العام وبقات عندي ديك ليدي خصني ايكول دانج. ماهي خاصك تجيب ايكول دانج طارت معزه نزلت معزه خاصك تجيب ايكول دانج. هادشي اللي بان لي بنتي لي انك قريتي عام ديال ليسونس من بعد دزتي الماستر اللي هو في نفس لونيفرسيتي وقريتي عام ديال الماستر ومن بعد مشيتي درتي ايكول دانجينيور بديتي من بروميير اني ديال ليكول دانجينيور. نورمالمون باش الناس اللي قدك اخويا راه تخرجوا شحال هذه ليكول دانج ما دخلتش من بروميير اني دخلت من دوزيام اني دخلت كاتريام اني سانكيام اني باسخيل. باغ كونطخ جربت في الليسونس يعني دفعت لي زيكول كنت كندفع لدوك لي زيكول نيت ديال الريزو بوليتيك كاينين بزاف وما عندهم اون بريبا انتيغري وعندهم دي سيكل ديال باسريل يعني الناس كيدخلوا في 3 اني وكيدخلوا في 4 اني كيدوز كنتهز في ليكري كلشي مزيان دوزت حتى لي 3 يو تي اللي كنت كتعرفهم اليو تي سي واليو تي تي و كاين اليو تي سي يونيفرسيتي تكنيك دو كومبيان واليونيفرسيتي تكنيك دو 3 دي زيكول زوينين حتى هما هادو عندهم سيستم امريكان زوينين بزاف. كيدوز ليكري مزيان كندوز l'oral كنجي مرتاح ما nous avons le regret de vous annoncer que votre candidature n'a pas été acceptée. هذه خدمه نقيه عرفتي خسرت فلوس بزاف راك عارف لي فري دوسيي وخصني نديبلاصا من لو سود حتى لباري راك عارف التران الي روتور. المهم ما كتبش في هذاك العام ساشون كو دفعت لدي ماستر وكنت هزيت في ماستر في جيني الكتريك في بول ساباتي في تولوز يعني بول ساباتي راه مام كلاسيا مزيان في ليون تاهي لا ميم شوز. قلت مع راسي الا مشيت انا درت هذا الماستر وتحولت دابا يعني ديجا غندخل مع بنادم ياك عارفين غروند فيل يعني الناس غيكونوا في النيفو الناس في المستوى دونك القرايه غتكون طالعه شويه في النيفو صافي با دير انني غادي نتحدك لي شونس باش ندخل ايكول دانج يعني خص تكون عندي تري بون نوت باش نطلع لي شونس ديالي. انا جيت ديجا ادمي في الماستر في لونيفرسيتي بيربينيون نيتي با نومبرو قلت سا لوكازيون نبقى في لونيفرسيتي بيربينيون ديجا عرفت لا فيل عرفت كومون سا سباس لي شوز بقيت ديكو كنا كلاس برومو ديال 25 بيرسون ولا شي حاجه لي بروف متبعينك كيعرفوك اون طونك بيرسون سورتو قريتي في الليسونس وكملتي حنا كانت عندنا ماستر 1 وكانت ميتريز اون ميم طون يعني بحال بون راه الميتريز تاع ديبلوم اللي كان قبل باك بلس 4 دونك حنا كنا كنفاليديو داك العام الاول كيعطيونا بحال قلتي ان ديبلوم ميتريز داكور توتافي. دونك الماستر بالنسبه لي داز احسن عام عندي في فرنسا صراحه. علاش؟ قرايه كانت ميسره خدمت دي جوب اتيديون ما كنتش صراحه ما لي كور ما كنتش كندخلهم بزاف ولكن كنت كندخل لي تي بوليتي دوك لو سويفي ديما كان الفيليير اللي كدير هي الكترونيك اوتوماتيك انفورماتيك ديك ما بعدتش بزاف على حساب داكشي اللي قريت في لا ليسونس مي لوبجيكتيف اللي كان عندي انني خصني نجيبو بون بون نوت ونعاود لا بروسيدور نعاود نطونطي لا شونس بالنسبه باش ندخل ايكول دانج. كانت كما قلت لك دوزت في الصيف ديال لايسونس دوزت لي زونتروتيون داكشي بور لي كونتاج ما كتبش بالنسبه لدوك لي 3 يو تي كانت عندهم واحد لاكسي في فيفري كان عندهم دو زاكسي هما دو بيريود ديال لاكسي كاين في سبتمبر وعندهم واحد السيسيون كيديروها في فيفري بحال كتكون اكسيدي كيكون ديكالي دونك حتى هي دوزتها كيدوز لك خي مزيان لوغال ما كتهش علاش جو سي با يعني انت دفعتي ثلاث خطرات دفعتي المره الاولى وما تقبلتيش المره الثانيه ما تقبلتيش وعاد درتي المره الثالثه خويا اللهم بارك احسن شارك في العالم. دفعت جوج خطرات دفعت في الصيف ديال بون في ماي ديال العام ديال الليسونس وي ماي جوان ودفعت في فيفري ديك الساعه كنقرا في الماستر 1 وي فوالا ما تقبلتش ديكو وصل العام جا مزيان صراحه جبت ماجوريت في البرومو في الماستر 1 داكشي كان يا سلام اللهم بارك يعني جيتي كانت صراحه عندي بوسيبيليتي نكمل ماستر 2 ندير سيكل دكتورال في لونيفرسيتي بيربينيون عاود دفعت هذاك الغيزو بوليتيك قلت هذا العام غندفع ولكن قلت والله ما غنديبلاصا
يعني الا كانت باغاني لي كونداج راه غادي يجي لعندي، ما غنديبلاصاش وما غنتحركش، اللي بغاني غيدير معايا اونتروتيان بار سكايب ولا شي حاجه. ليكول بوليتيك ديال تور عمرني ما كنت كندفع عليها، ما عرفتش علاش ما كانتش كطلع عليا، حتى طلعت لي ديك المره وانا ندفع عليها. دفعت، صيفط لا كونديداتور، قديت المسائل، عيطوا لي طن vous avez été choisi pour un entretien وداك الشيء مزيان، غاديبلاصا عندنا. ما غنديبلاصا عندكم. لا لا قلت لي اش غندير بون ما تاخذوهاش كمثال، ولكن راه خاصكم تلقاو الحل. درت واحد لاتيستاسيون دو ستاج، دويت مع الوالد كيشوف لي شي صاحبك سابي شي اتيستاسيون، قلت لهم راني ستاج دابا في ليترونجي، راه ما كاينش في فرنسا. ديكو قلت لهم بغيتو ديروا معايا اونتروتيان ديروا معايا باغ سكايب، سينو راه ما عندنا ما نقدر ما عندي ما ندير معاكم. صافي ديروا معايا اونتروتيان باغ سكايب. والله الا جالس في الشومبر ديالي ترونكيل، عيطوا لي الصباح قلت هادو غيديروا معايا ابل فيديو، ديروا معايا ابل اوديو. 3 بروفيسور اونتروتيان كنت موجد لي مزيان، داز كما ينبغي. صافي ساليت لونتروتيان ديالي، قاديت اموري، قلت غنهبط ندوز واحد 2 سيمين في المغرب. صافي سالينا القرايه، ما كاين والو، راك عارف فهمي. صافي تا جات لادميسيون، قلت ها انت مني بغاتك راه جات حتى لعندك. قبل ما تمشي للمغرب ولا تهبط للمغرب بعدا؟ لا كنت ساليت انا، حيت سالينا في الاول ملي كتكون فاليدي بلا غاتخاباج بلا والو. ديك الساعه وي. كان حنا عندنا واحد السيستم في شكل في لونيفرسيتي، ما كنتيش الناس اللي كيكون عندهم الغاتخاباج ما كيبقاش كلشي كيتجمع حتى الفان داني، يعني كدوزو في الفان ديال السيمستر كتاخذ لي فاكونس. انت مثلا بحال حنا في الليسونس كنا كناخذوا ما بين ديسمبر وجونفي، كنا كناخذوا شهر ديال لي فاكونس اللي كنتي مفاليدي كلشي. الناس اللي ما كيكونوش مفاليدين كياخذوا ديك اون سيمين ولا دو، كيرجع يدوز لي غاد ديالو، يعني حتى كيفاليدي غير داكشي صراحه هادشي دوزتو في اليونيفرسيتي نفس الحال. حتى كتغيز السيمستر ديالك عاد كتدخل السيمستر الثاني، ما كتدخلش بالكريدي ولا شي حاجه. هي ديك صافي تحولنا للتور، بدا ثاني سيكل جديد. وراك عارف السيستم بالنسبه لي زيكول دانج، كل ايكول دانج كيكون عندها شي عام اللي فريمون كتلقاه قاصح شويه. كاين اللي كتكون عندهم البروميير اني يعني الثروازيام اني، كاين اللي كتكون عندهم الكاتريام. انا ما طحت فيهم قد زهري وانا عارفه. ما دخلتيش الكاتريام اني نتايا دونك مزيان. دخلت الكاتريام اني فوالا، كانت فريمون ثاني نيفو اخر هذيك ديال الهضره صراحه، لا علاقه باليونيفرسيتي. ثاني ليكول دانج السيستم مختلف على السيستم ديال اليونيفرسيتي. السيستم ديال اليونيفرسيتي كتكون مرتاح، كتقرا انت بلو ريتم ديالك، تما راك خدام اغوشي دغوات، راه كاينش الوقت. يعني العام داز فريمون شارجي من الصباح، بارفوا كنبقاو تيبو حتى 8 الليل داكشي، وكل سيمانه لي ديس كل كانت فريمون شارجي داك العام. صافي العام داز مزيان الحمد لله، حتى هو بلا غاط بلا والو. كنت فيليير سيستيم دينيرجي الكتريك. وراك عارف هذاك العام كان خصنا نتكلاساو على حسب باش نختاروا لي زوبسيون. كانوا 3 زوبسيون وعلى حساب الكلاسمون ديالك شنو غيجيب لك. لوبسيون الاولى كانت هي انرجي رونوفلابل، والثانيه وقيلا جو بونس ميكرو الكترونيك ولا شي حاجه بحال هكا، ما عقلتش على الثالثه. ديكو تقاتلنا تتكلاسينا في هذاك العام، وهذاك العام اللي خدمت فيه صراحه بزاف احسن اكثر من الليسونس، اكثر من الماستر. بغيت نقول بالعكس، الماستر هو العام اللي ما خدمتش فيه بزاف، العام اللي ما خدمتش فيه بزاف. وفريمون داكشي كان مغيز، ما عرفتش علاش، كان كلشي زوين، الوقت موجود مقاد. يعني ما قلتلكش ما خدمناش راه ما قريتش، ولكن المهم ما كانتش هذيك لا شارج طالعه. فهمت. ابري راه كل السيستم الخدمه ديالو، يعني ان فوا كتاخذ لي لا ميثود وكتولي عارف كيفاش كتخدم. انا شوي با، يعني انا ما نكذبش عليك، شوي با لو جونغ دو بيرسون اللي كي اورغانيزي. يعني ما نقولكش انا راه كنخدم اجور ولا شي حاجه. باغ كونطخ كنحضر وي نفهم الكور، مي سافو با دير غنجي في الليل نعصر نبدا نخدم في التمارين وهذاك الشيء. نفهم، ولكن تبقى 2 سيمين ولا 3 سيمين عطينا طاك جوغي نوي. هذا هو السيستم ديالي. ابري كاين اللي ما كيقبلش هذا السيستم، كاين اللي خصو يخدم اجور، كل الطريقه ديالو. قاعد الضيوف اللي دازوا معنا كل واحد وشنو كي بريكونيز، كل واحد ولا ميثود ديالو. سي كل واحد ولا ميثود. المهم هو الريزولطا تكون مزيانه وصافي، الانسان يسلك وصافي. ابري فوالا العام ديال لي كونداج داز مزيان، تفاليدا جات لوبسيون اللي كنا باغيين. والسانكيام راني راك عارف انا ما لاعبش على، خدمت على خاطري.
كيولوا عندك دي بريوريتي اخرين. ما محتاج انني نجيب 16 ولا 17 دو موين، المهم هو اني نفاليدي، يعني كيفي خصني غير الدبلوم. انا ما غنمشي نخدم بالدبلوم، ما غاديش نقول لهم راه جبت دبلوم مونسيون بيان ولا اسي بيان ولا باسابل ولا بتري بيان، سا شونج ريان. راك عارف العام سانكيام انا كيكون بروجي دو فان ديتود كديرو في البروميير سيمستر، الدوزيام سيمستر كيكون ستاج دو فان ديتود، حتى هو كتبدا ديك روينه حتى هي بالنسبه للستاج، وزيد هذيك حتى هي هذيك خاصها ايبيزود بوحدها حتى هي. جو بونس هذاك الشيء اللي كتهضروا عليه نتوما، حيت غنهضروا عليه ان شاء الله، غنهضروا على هذه القضيه كتبان لي مهمه بزاف، اللي هي لا بيريود ديال الستاج دو فان ديتود، لو شوا ديالها، وشنو هو شنو كيحدث مورا هاد لا بيريود ديال ستاج دو فان ديتود، وكيفاش هي كتقرر لك المسار ديال الحياه ديالك من بعد. تو تافي. دونك دوز ستاج فان ديتود ديالي في فينسي انرجي مع الفيليال ديالهم اوميكسوم. بون من تماك سايتي ما بروميير اكسبيريونس في النوكليير. ابري جيتي با شو زعما قلت انا ما حدي باقي صغير وما عندي البوتونسيال باش نقرا، سي لوكازيون انني ندير ان دوزيام ديبلوم في اون ايكول دو كوميرس. ديكو داك العام دابا القضيه اسماعيل سمح لي قطعتك، دابا القضيه دابا انت كتقول قريت اخويا الديوتي، المهم انا اشترى تقريبا متفق معاك فيه كثير فوالا انا متفق معاك فيه 100% كاع، ولكن واحد دابا كيتفرج فينا كيقرا مثلا 3 سنين كيقول لك وعيت من القرايه وكذا، شنو ممكن دابا انت شنو هو علاش انت بغيتي تزيد القرايه؟ انت قريت اخويا الديوتي وزدتي عام ديال وجلستي وزدتي عام ديال ليسونس وعام ديال الماستر وقريتي عامين ديال ليكول دانجينيور وقلتي هادشي ما كيفينيش، نزيد عام في واحد ليكول دو ماناجمنت ولا ايكول دو كوميرس نتعلم فيها شي حاجه. علاش؟ باسكو ملي كتشوف المارشي دومبلوا وكتشوف الناس كيفاش قرات والناس كيفاش وصلات، راه كاين ناس فايتيني بسنوات ضوئيه، يعني جو بو ميم با مكومباري معاهم، يعني الناس فريمون لاعبين كبير. ديكو سي فري انا جي ديبونسي با مال داني في لي زيتود، هادشي بيرسون نو بو ني، مي ميم سي دابا خدمت راه سافو با دير انني باقي ما قادرش ندير ولا ما عنديش الفكره انني ندير دوطخ ديبلوم اون باراليل، والله العظيم. الله يعمل عليك فوالا باسكو ما كتعرفش الوقت شنو تجيب، والانسان خصو ديما لوطو فورماسيون ديالها ما غتحيدش اي واحد، راه ديما كتفورما سوا في خدمتك سوا في اي حاجه، وديما خصها تكون اجور، يعني كل نهار تزيد شي حاجه دو بلوس، فورماسيون دو بلوس في شي لوجيسيال في شي ميثود دو ترافاي، بزاف د الحوايج. انت ما غتبقاش خدام في ان سول دومين، اليوم راك خدام جو سي با في لا برودكسيون في اوتوموبيل ولا شي حاجه، غدا تخدم في الكونستركسيون ولا شي حاجه، دونك خاصك تادابتا، باش تادابتا خاصك لي زوتي وخاصك لي فورماسيون، خاصك شحال من حاجه. ديكو انا قلت هذاك العام تابعني انا في الايدي ديالي باغي ندير واحد لو ميتي، باش نوصل لذاك لو ميتي خص يكون عندي واحد لا كاباسيتي باش انني كيفاش غنقول خصني نكون بلوري ديسيبلينير، يعني ما يكونش عندي غير الكوتي تكنيك بوحدو اللي لاعب، خص عندي كوتي تكنيك، كوتي ماناجيريال، كوتي جيستيون دو بروجي، كوتي فينانسي، بزاف د الحوايج. وملي كتجي تسول الناس اللي لي كادر في لي سوسيتي ولا بالنسبه للناس كي اون ايفولوي في لي سوسيتي، راه كتلقاهم سيغ اي سيغتان بروفيل تكنيك وعنده فورماسيون في شي ايكول دو كوميرس ولا شي ماستر ولا شي ام بي اي ولا شي حاجه. ديكو انا قلت هذاك الام بي اي اللي غنمشي نديرو بالفلوس، كاينه بوسيبيليتي انا نديرو في لياو، لياو هو الانستيتوت دادمينستراسيون لي زونتربريز، كاينين بزاف في فرنسا، جو بونس راه كاينين شي 10 ولا شي حاجه ما عقلتش بالضبط. En plus, ce qui était bien fait avec l'AM, c'est que le réseau des écoles d'ingénieurs qui ont le réseau Polytech a une convention avec l'IAE. Du coup, les ingénieurs qui ont le diplôme d'IAE ont une possibilité d'accès directement باش يديروا واحد لو M2 تمايا. هذاك لو M2 شكون اللي كيقرا معاك فيهم؟ قراو معايا الناس دي دكتورون، يعني تخيل معايا واحد واخد الدكتوراه ديالو ما واحد ما جوج، وعاد الناس اللي طالعين اصلا كانوا M1 سوا ماركتينغ سوا هذيك كيبغي يزيد هذاك العام اللي كتقرا فيه بزاف د الحوايج، كتقرا فيه الماركتينغ، تقرا فيه لا كونطابيليتي، تقرا فيه شويه الفينانس، تقرا فيه الار اش، الدروا ترافاي، دروا دي زافير، بزاف د الحوايج. ديك حتى ديك لا فيو ديالك لي شوز، وسورتو ملي كتدخل الموند دو ترافاي كتلقى بان فريمون داكشي اللي كنتي باغي راه ماشي غير التكنيك راه ساجو وي ما قلناش لا، ولكن التكنيك ملي كتدخل لان بوست دو ريسبونسابيلتي
راك على حساب انت شنو باغي دير. لك انت شيف دو بروجي ولا شي حاجه، راه كاين ديغيغ ان بيرو ديتود دير الخدمه ديال التكنيك. انت خاصك عندك غير لا كاباسيتي باش دير لو سويفي وتعرف سكي سباس، تكورديني معاهم، تهضر معاهم، حتى تحطوا شي ريونيون تعرف كومون كومونيكي افيك لي جون. مي باغ كونطخ راه كاين دي ديسيناتور، كاين دي انجينيور فيديو اللي سون سبيسيال باش يدير لك لي كالكول ويدير داكشي كامل. باغ كونطخ انت يعني راه كتلعب هذاك الدور بحال قلتي ديال لاربيتر، عندك اون افير تو دو فير طون سويفي فيها، وهذا الشيء اللي كاين. بطبيعه الحال. ولا كنقول مثلا ان المثال ديالي هو كيكون لو شيف دوركستر. مثلا داك لو شيف دوركستر يقدر يكون كيعرف يلعب الكمانجه وكيعرف يلعب البيانو وكيعرف يلعب داك الشيء، ولكن او ميم طون ما كيديرش داك الشيء كامل، كيجي غير كيبقى غير يدير لهم بحال هكايا ولكن كتكون عندك لا ريسبونسابيلتي حيتاش انت تو جير تا بروبر افير، يعني تا دي كونط ا رونتر. يعني ملي كتكون عندك لا ريسبونسابيلتي فينانسيير فين كيتخسروا الفلوس، شحال دخل كل شهر، عندك دي بيرت. علاش هي الناس راه ما كيبغيوش بزاف، كاين بزاف الحوايج بزاف الناس كيقول لك لا انا باغي نبقى ديغيغ مون بيسي ترونكيل صافتي لي تروك غنديرهم نسالي خدمتي اي جو في مباري ا 17h. بارفوا حنا كانت كتجينا في الخدمه كنبداو ا 7h دي ماتان، راه خدام حتى الصباح حتى 8 الليل. دوكو خاصكم كتبغي داكشي اللي كدير صراحه، ماشي سهله. فري خاص تكون كتبغي. حيت انا كتجيني مازال هاد القضيه صعيبه باش انك تبقى خدام، ماشي نقول من الصباح ولكن تبقى خدام مورا 6 العشيه. انا 6 العشيه كنبغي نطفي الضو، انا ما كنبغيش نبقى كلشي كنا كنبغيو نطفيو الضو. انا كنقول بحال هكايا بوغ كاريكاتوري، ولكن الصراحه راه خاص اللي بغى يدير شي حاجه خاصو فريمون يكون كتعجبو القضيه، تكون كتعجبو داك لو ميتي ديالو، باش حنت غير خاصو يتسنى انه يخدم مورا 6 مورا 7. توتافي وكتقول تاني راه سي لوكازيون انك باش كتفور، حيت انت حنا راه ماشي في صافي 10 ولا 20 طون في 20 طون ديكسبيريونس اللي عندي، انا شويه اون ديبي دو كارير. راك انت او ميم طون كتعلم، يعني تو توتو فورم، انت راه كدير خدمتك او ميم طون كتعلم، ستا ان نوفو دومين كتعلم. فوالا وكتقول هاد التماره اللي كتقول التماره اللي كنضرب دابا راه تو فال ريكوبيري، اللهم تضربها دابا عندك لا بوسيبيليتي. ولا كانت عندك فوالا اللي كيفيز لوان راه ضروري خصك تضرب شويه التماره، ما كاينش ما تضربش التماره. دونك اسماعيل دابا هضرنا بوندون اش نقول لك واحد 40 دقيقه بحال هكاك، هضرنا على لو كوتي اكاديميك ديالك. قريتي تبارك الله، راه حنا شي طولنا فيه، حيت الباركور ديالك كان هو طويل. دونك دابا اللي بغينا نجيو معك اسماعيل اسامه الطاوي، اللي بغينا نجيو معك اسماعيل هو البلان ديالك نتايا في ولا تي اكسبيريونس بروفيسيونيل. هضرتي قبيله على فانسي، قدمناك في البدايه ديال اللايف نتايا كوم شيف دو بروجي شي بومير. شنو ممكن تقول لنا على قبل هاد الاكسبيريونس ندير بومير بوحدها والشي الاخر بوحدو، الا كان ممكن تهضر لنا عليه؟ دونك غنبدا عليكم بلي ستاج كاملين، يعني بون غنبدا تقريبا من الكاتريام ديال ليكول دانج. الكاتريام ديال ليكول دانج درت لو ستاج ديك الساعه كانت العام كما قلت لك العام كان شارجي، قلت غنهبط ندوز شويه الوقت مع موالين الدار في المغرب او ميم طون ندير مون ستاج. درتو في كازا ترام في الدار البيضاء سيرفيس مينتونونس. سيتي ان ستاج ديال 2 موا، سيتي جوست ان ستاج انيسياسيون داز مزيان. ابري 5e اني هي العام اللي اترافير هذاك لو ستاج فاش غندخل السيكتور نوكليير، كنت خدمت مع اوميكسوم في لا سونترال نوكليير ديال بوجي. كانت واحد لو بوست اللي كان عندي هو انجينيور طرافو. هذه كانت لا بروميير اكسبيريونس ديالي في الشونتي. سيتي با فاسيل باش لقيته الصراحه. جي غاليري باسكو اون طونكو بيرسون اللي ما عندوش اون اكسبيريونس في فرنسا وباغي يلقى ستاج في اون بون بواط، يعني ان بون ستاج اللي كي بيان ريمونيري تو، سيتي با فاسيل. يعني الناس كانوا صحابي راك عارف لي فرونسي راه لقاو ستاج دغيا. حنا كنا سالينا القرايه في فيفريي وج بونس انا ستاج ما لقيتو حتى لديبيو افريل. يعني لي كانديداتور ما نقول لكش راه اون سيكونتين ولا 60 ولا جو بونس وصلت 100 كانديداتور. مي كان عندي واحد اللي داني باغي نلقى ان ستاج اللي يكون مزيان بلي كريتير اللي باغي انا، دونك الفو باسيونتي. ماشي غير باش تسمى درتي ستاج وصافي، بلك تسمى باش درتي ستاج راه سي فاسيل باش تلقى، ولكن ستاج راه سي لوي كي فا اورينتي الباركور ديالك كامل. باسكو ابري في الخدمه ولا اي حاجه غتبان لي ديك ليكسبيريونس في السي في، كيفاش انت باغي تخدم في الكاليتي ولا شي حاجه وانت درتي ستاج في حاجه اخرى. شرح لي كيفاش.
الستاج ديال فاش كنت في l'IAE بيان سور كان عندي ستاج دو فان ديتود اوسي درتو في جينيرال الكتريك اون طون في واحد المدينه حدا تور سميتها ايفر اون طون كو اسيستون شيف دو بروجي بوب نوكليير دونك في هذاك لو ستاج كنت خدمت على دي بروجي في لا مونفي يعني المدينه اللي فيها انا دابا حدا في لا سونترال اللي خدام فيها دابا خدمت على دي بروجي ا ديستانس دونك تي كانت اون تري بون اكسبيريونس ستاج كان بينيفيك اون غروند بواط اللي معروفه واللي غتبقى ديما ريفيرونس عندك في السي في ديالك صافي من تما بدا الباركور من فان ديال ليكول داج من تما بدا الباركور في النوكليير دونك ديكو مع اوميكس مع اوميكسوم في اوميكسون كنت مع اوميكسوم في ليكول داج وفي لياو كنت مع جينيرال الكتريك جينيرال الكتريك وفانسي فانسي هي اوميكسون او ميم فانسي اوميكسوم هي فيليال ديال هي فانسي فيليال ديال فانسي داكور صافي فهمتك فانسي انرجي داكشي دوكو فوالا قلت سيتي ان دومين اللي كي دوموندي غدوي لنا اسماعيل على شنو كدير نتايا كوم فونكسيون زعما كوم ميسيون اللي كيكونوا عند هضرتي على شيف لو بوست اكتويل لا انجينيور ترافو على لو بوست ديالك عند الجينيرال الكتريك هضرنا واحد شويه على لي ميسيون ديالك حيت كنسمعوا السميه راه زوينه وداك الشيء ولكن اش كدير كوم ميسيون زعما انجينيور ترافو بون كيدير لو سويفي ديال لي زيكيب سور شانتيي كون جو دي سويفي دي يعني لو سويفي تكنيك l'avancement des travaux qui dit شويه de la coordination مع البيرو d'études il assiste aux réunions زعما مع الكليون كي EDF يعني Électricité de France l'équivalent ديال لوينو ديالنا في المغرب du coup voilà كيدير suivi technique que tu joues avec le rôle de la coordination entre le client ou la société ديالك يعني le client كيكون عنده les besoins اللي كيطلعهم لك انت وانت soit tu vas les traiter soit tu vas le passer aux personnes concernées يعني soit le bureau d'études ولا اي واحد اخر كدير لا ريسيبسيون افيك لوي يعني ملي كدير الخدمه خصها تريسيبسيونا اترافير يعني اسمعني غادي نقطعك غادي نقاطعك ولكن الا كان ممكن غير مثلا الناس اللي كيتفرجوا فينا راه ما تقريبا كيكونوا الناس اللي باش نقول لك يلا بروميير اني في سوبيريور دوزيام اني تروازيام اني هاد لي نوسيون ديال لو سويفي ديال الريسيبسيون ديال ريداكسيون دي بوزوان كتكون عندهم واحد شويه صعيبه نتايا هما ربما غادي يفهموها بالطريقه ديال هذاك الشيء اللي قراو في المدرسه واش كتستعملوا نتايا هنايا ولا كيفاش نتايا ممكن دير داك الشيء الا كنت كتوضحوا بالدارجه بشي ميثود لي فولغير كاريكاتور تو تافي صراحه هاد السيكتور نوكليير شويه ريغورو بزاف يعني فيه بزاف لي بروسيدور بزاف لي دوكيومون يعني داك الشيء بارابور الكونستركسيون ولا الباتيمون ولا شي حاجه كاين بزاف لي زوتوريز روينه يعني كلشي كتعلمو في الخدمه ديالك ما غتعلم حتى حاجه في ليكول كتعطيك غير لي باز باش تكونوا واقعيين في اي بوست خديتي اون جينيرال بالنسبه لا ريسيبسيون بالنسبه لو سويفي يعني واحد الخدمه صيفطتي الناس ديالو كيديروها يعني لو كليون عنده واحد لو بوزوان اللي دارو سو فورم دون ابيل دوفر هذيك لابيل دوفر شاركوا فيه بزاف الشركات باش يربحوا هذاك لو مارشي تربح الشركه ديالك دخلات لداك لو شونتي باش تخدم ديك الخدمه اللي باغي لو كليون ديالك قبل ما تبدا ديك الخدمه كتكون واحد لا ريونيون كديرها مع الكليون ديالك كتسمى اون ريونيون دونكلونشمون هذيك لا ريونيون دونكلونشمون شنو كنديروا فيها كاع لي بروسيدور اللي غنخدموا بهم باش نقادوا ديك الخدمه بروسيدور دو مونتاج الخدمه مثلا باش نكونوا باش نتبعوا معاك اسماعيل الخدمه شنو كتعني بالخدمه بالضبط الخدمه جو سي با بوتيتر مونتاج لي زيكيبمون ولا شي كونستركسيون ديال شي باتيمون ولا اي حاجه المهم جو ليس لو تروك جينيريك نخلي اي فكره طيح ولكن مزيان تعطينا هاد لي زيكزامبل باش حنا نفهموا باش الناس اللي يفهموا ان شنو هو هاد الخدمه اللي كدير ولا كيديروا هاد لي زونتربريز دو بريستاسيون بحال تو باغ اكزومبل بالنسبه لو بوست ديال اكطويل بومر اللي سبيسياليزي في لي بورت كوب فو ولي بورت بيولوجيك يعني دي بورت كي سون سبيسيال اللي ما كيتحطوش اي باتيمون كيتحطوا فريمون في لي باتيمون اللي خصهم السيكوريتي طالعه وش بزاف الحوايج واللي كيكون فيهم لي ريسك طالعين ديكو انا باش غنمشي نصيفط ليكيب ديالي تحط هذيك لابورت هاد لا بريستاسيون باش غنمشيو ننزلو ديك لابورت اي كون فا لا مونتي خاصها اون بروسيدور هاد لا بروسيدور
كنكتبوها حنايا كتسمى بروسيدور دو مونتاج كيفاش غنركب لابورت ديالي ولي زيكزيكوتور شنو الدور ديالهم غير كيتبعوا دوك لي انستركسيون بحال عندك واحد لو سكريبت غنعطيه لك غنقول لك هكا ها الخدمه ها لو سكريبت ديالك غتتبع ايتاب باغ ايتاب غتفاليدي داكشي وغتمونطي ليا لابورت داكشي اللي كيدار دونك حنا قبل ما نمونطيو هاد لابورت كيجيو ليكيب كامله كتجمع كيجي لو كليون حتى هو كيحضر لو كليون خاصو يكونترولي كاع الاوراق قبل ما تبدا لاكتيفيتي كما دويتي على الاناليز دو ريسك قبل حنا في هاد الدومين اي بريستاسيون بغيتي ديرها خاصك دير اون اناليز دو ريسك اون اناليز دو ريسك علاش تو دابور كتبروتيجي ليكيب ديالك من لونفيرونمون حيت راك عارف تقدر تكون شي باتوم يكونوا فيه دي زيساي يكون فيه شي ريسك ديال لو فو يكون فيه اي حاجه en fonction de l'activité اللي غدير je sais pas واش غدير un montage ولا غدير un soudage ولا شي حاجه يعني toi aussi tu vas générer des risques يعني حتى الناس اللي غيخدموا اكوتي ديالك خاصك تحميهم دوكو خاص الكليون وانت تكونوا عندكم درايه بكاع لي ريسك اللي غيقدروا يكونوا جينيري ولا غيجيو غادي امباكتوك انت en tant qu'exécutant باش كوم سا تكون لاكتيفيتي دوز اون سيكوريتي هادي من بين الحوايج ابري كاين دي دوكيومون اخرين كيتسمى عندنا دوكيومون كيتسمى لو دي سي دوكيومون دو سويفي دانترفونسيون دوكيومون دو سويفي دانترفونسيون في دي فاز كاع لي زاكتيفيتي اللي درتيهم ايتاب باغ ايتاب قريت لاناليز دو ريسك وي كتسني درت لو مونتاج وي جي في المونتاج date non signature يعني هذاك بحال كيتراسي tout ce qui s'est passé ça sera une preuve pour toi pour se protéger وهذاك لو دوكيومون هو اللي كتخدم به باش دير تا ريسيبسيون يعني باش تقول ها الخدمه اللي طلبتي مني درتها قابلها ويقابلها سني معايا هنايا اون فوا كيسني معاك هذاك لو دوكيومون اللي تسنى وتابروفا من عند لو كليون ومن عند لا سوسيتي اللي خدمات ça sera une preuve باش انك تفاكتوري ديك لا بريستاسيون ديالك للكليون باش تخلص اون فان خاصك تدخل فلوس ما دخلتيش فلوس راه ما كاينه حتى شي حاجه دونك هادي حاجه ما بين بزاف د الحوايج دونك هذاك راه سي ان دومين اللي فريمون ديفيرسيفي شنو كنديرو ثاني في لو بوست هادي قلت لك بالنسبه للسويفي ديال البريستاسيون ابري خاصك دير واحد السويفي فينانسي يعني عندك بزاف لي بريستاسيون عندك بزاف لي زيكيب كتصيفطهم chaque jour باش كل واحد شنو غيدير راه ديغيير هاد لي زيكيب راه كيتقاموا بالثمن على لا سوسيتي يعني عندهم واحد السوايع كتخلص كل واحد كيتخلص الساعه ديالته عندك واحد القدر السوايع كي اونتي بوينتي خصني نشوف انا اكوتي سكو جي فاكتوري او كليون واش رابح ولا خاسر انا هاد السيمانه خصني داكور الغوندمون ديالي يكون او موان 100% الا كان قل j'ai des comptes à rendre le responsable ديالي حتى هو عنده des comptes à rendre son responsable وهكذا دواليك دونك داكور اسماعيل فهمنا هذا الشيء وكيبان هادشي كامل اللي كنا كنشوف في الاول وكيبان انه زعما راه ما عرفتش كيدير هذا الصراحه فاش كنبسطوه كيكون ان ميتي اللي كتكون فيه لا ريسبونسابيلتي طالعه وهاد لا ريسبونسابيلتي هي اللي كتعطيك هذيك القيمه ديالك كوم شيف بروجي وكتعطيك هذاك كتارغيومونطي لك هذاك لو سالير ديالك مثلا الا كان عندك ان سالير اللي كيكون امبورطون في هاد لي كا ولكن واحد اللي كيكون في الدي يو تي ولا كيكون مثلا بروميير اني ولا دوزيام اني كيكون كيقرا ماطلاب كيمشي اوتوكاد روينه فوغي مرونه مرونه كيتسنى انه نهار غيمشي يخدم فهذا راه غينزلوا عليه تما غيبدا يشلط غيجبد ورقه ديال الزبده وغيبدا قاد لا داك الشيء فكرتيني في ورقه الزبده بحال بريبارينا فيه صراحه ما نكذبش عليك اونتر لا فورماسيون والخدمه كتلقى اون غون ديفيرونس بزاف د الحوايج كتقراهم بزاف د الحوايج كتعلمهم بوتيت تقدر تخدم بهم ابري مي هذا جو بونس هذا هو البرانسيپ ديال حتى لي زيكول دانج هي الصراحه انا ما كنتاقش في هذا السيستم كومون سا سباس كتولي بحال ديك لا كوكوت مينوت شارجي اون فان كونت واحد 70% ولا 60% داكشي اللي خديتي كامل ما غاتخدمش به سا ديبون الدومين اللي غتخدم فيه نتايا اي باغ كونطخ خدم انجينيور ديال ريشيرش ديفلوبمون اللي ممكن تستعمل فوالا سي سا اي باغ كونطخ لو فيت انا حاجه ديجا قريتها شحال هادي راك
بارفوا راه سا ماريف انا راه ما يمكنش كتدخل واحد الدومين جديد راه بزاف د الحوايج كيتبدلوا حيت لي بريستاسيون مختلفين دونك دي ماتيير كيتحطوا لك خاصك تعرف كومون سا سبا تقلب سوغ انترنت راه بارفوا انت او ميم طون كدير لوطو فورماسيون بروسيدور جديده خاصك تقرا جلس ويلي كيفاش غدير هادي زيد راه ما عندك راه نقلب على هادي راه نشوف شي تيتو سور يوتيوب ولا شي حاجه راه هادشي اللي كاين دابا مي باغ كونطخ باش تقول لي داكشي اللي قريتو في الدي يو تي ولا في لونيفرسيتي غنخرج غنخدم به غنسى حيت علاش لي ميثود مختلفين ابخي ملي كتدخل لشي بوست جديد راه ضروري تي سرا اكومباني يعني بوغ انجينيور راه ضروري تي سرا اكومباني في ديبار كيكون واحد شويه د ليفور انت من عندك دو بلوس باش تادابتا في داك لو بوست وباش تاخذ لي روبير ديالك بيان سور كتمشي عند الناس تسولهم وين فوا كدوز شويه د الوقت كتاخذ لي روبير ديالك كتعلم داكشي اللي خاصك راه كتبدا بشويه بشويه والانسان مع مرور الوقت راه كتزادو الاكسبيريونس داكور سي اسماعيل واحد السؤال غنسولو لك ومن بعد غندوزو للفقره باش نجاوب على لا كيسيون ديال الناس اللي كيتفرجوا دير فينا. على الله فازي هو دابا انت الا ما كنتيش في الشركه شنو ممكن يوقع ما كنتيش في الشركه مثلا ما جيتيش ما درتيش خدمتك مزيان واش ممكن نشوفوا شي تشيرنوبيل اخرى نشوفوا شي فوكوشيما لا ما وصلناش داك النيفو لا حيتاش خص تعرف لي سونترال نوكليير سون جيري باغ كاين واحد اللعيبه كتسمى اون سونترال دو كوموند سونترال دو كوموند بحال قلتي العقل ديال لا سونترال يعني كتكون اون ايكيب ديديي اللي كتخدم في هاد لونتوراج ديك ليكيب ما كتعطاش لاي واحد يعني كيتعزلوا فيها الناس اللي كيسون فريمون اكسبيريمونتي اللي كتلقاهم حافظين لي باتيمون حافظين لا كونستركسيون عن ظهر قلب يعني ناس اللي كتلقاهم دوزو بزاف بحال قلتي شي ميكانيسيان غدير الطوموبيل غير من الصوت غيقول لك زكا راه عندك هادي خاصها تقاد بلا ما يدير لك لا دياغنوستيك لا والو تي فوا وراه ديجا كتلقى في ديك لاصه راه عنده 7000 ايكرون قدامه خاص ان فوا تبان شي ايرور ولا شي فان كي تحبسات ولا شي سوباب ولا شي حاجه خاص هذاك لا رياكسيون راه بيان سور هما عندهم واحد السكريبت هما كيكون اكوتي خاصهم الا طرات هاد البان شنو خاص دير شنو خاص دير مي لو طون دو رياكسيون خاص يكون دغيا بالنسبه للبوست ديالي انايا لا ما غاتوصلش ديك الدرجه ديال اللي غتوقع شي مشكل ولكن غيوقع مشكل فين في لي زوتوريزاسيون بارفوا خاصك تكون باش ابروفي اوتوريزاسيون مع الكليون بارفوا تبلوكا لاكتيفيتي بارفوا ما دارش لا فاكتوراسيون اطون غادي شي حوايج دازو ما دارش لهم السويفي في الوقت اللي خصو يدار فيهم وما تسناش داكشي في الوقت اللي خصو يتسنى فيه يعني تقدر دوز مرور الكرام وغيجي الشاف ديك يقول لك كيفاش فلان حنا خدمنا القد وفي الاخر الله دخلنا القد شرح لي كيفاش هادشي اللي كاين دونك باغ راه ماشي شي حاجه اللي كتخلع دونك راه شي حاجه بيان سور هادشي اللي بغينا نسمعوا السي اسماعيل المهم اللي عنده شي كيسيون ولا شي حاجه راه الكونتاكت ديالي راه البروفيل ديالي مرحبا يوسف ولا دوزو على يوسف يبغى مكونتاكت هذيك كان كون بليزير لا نلقاوك ان شاء الله دونك اللايف ديالنا سلام معاك السي اسماعيل شكرا على بزاف على تا سبونطانيتي هذيك كان كون بليزير والله لا هذيك كان كون بليزير غنسولك شنو بان لك انت في هذا اللايف شنو كيفاش اللي عندك شي كلمه غتوجهها للناس كتوجهها لللايف تفضل ديال الفرصه بعجاله نقول للناس اللي عنده شي اوبجيكتيف ولا شي حاجه يخدم على راسو ويلفو جامي بيسي لي برا يعني يفو علي جوسكو بو كيف كيقولوا ما تسمعش للناس خدم على راسك ما جاتش اليوم راه غتجي غدا ما جاتش غدا راه غتجي بعد غدا ضروري حاشا ولله واش واحد واش كيوجد وكيدير جميع الاسباب وفي الاخر ما غاديش ييسر ليه الله وكيف قلنا راه جميع الطرق تؤدي الى روما دونك راه باغي توصل شي حاجه لا وصلت فوالا ولا باريس ولا شي حاجه راه كاين بزاف الطرق سول على راسك وقلب وكاين الناس كيبارطاجيو ليكسبيريونس ديالهم غير عرف شنو تختار خذ لي بون زيدي وتوكل على الله داكور شكرا اخويا اسماعيل بارك الله فيك شكرا الناس اللي تبعونا من الاول للاخر الناس اللي اول مره كيلتحقوا بنا كيتفرجوا في هذا اللايف مرحبا بكم معنا كاين الحمد لله كاينين بزاف ديال لي لايف ابري شي 30 لايف حتى لدابا دخلوا لاشين يوتيوب تفرجوا مع راسكم اللي عندكم شي تساؤل ما كونتاكتيوني انا ولا كونتاكتيو الضيف اللي كان في ديك الحلقه مرحبا افيك ان كون بليزير مرحبا اسماعيل مرحبا افيك ان كون بليزير دونك ما بقى عندي والسلام عليكم اخويا اسماعيل السلام عليكم الله يحفظكم مع السلامه الله يعاود